أتكلم معاك عن إحساس بيعدي علينا كلنا، الإحساس اللي بيصحينا من النوم ويخلينا نكره نفسنا من غير ما نفهم ليه. الإحساس إنك متأخر عن اللي في سنك، عن صحابك، عن ابن خالتك اللي سافر أو بنت جارتك اللي اتجوزت وخلفت وبقت في حتة تانية وإنت لسه واقف مكانك. بس بص، خليني أقولك حاجة، الناس اللي بتحس إنها متأخرة غالبا بيكونوا حساسين أوي، بيقارنوا نفسهم كتير وبيتعبوا نفسهم بإنهم بيبصوا حواليهم أكتر ما يبصوا جواهم. بس الحقيقة إن مفيش حد فينا متأخر، احنا بس مش ماشيين على نفس الخط بتاع اللي حوالينا. كل واحد فينا عنده توقيت مختلف، في ناس بتبدأ بدري وناس بتنجح في التلاتينات وناس بتتأخر شوية بس لما بتوصل بتكسر الدنيا. النجاح مش سباق ومفيش جدول زمني للحياة. اللي اتجوز قبلنا واللي سافر قبلنا واللي اشترى عربية قبلك مش معناها أبدا إنه سبقك ولا معناها إنك فاشل. كل ما في الموضوع إنك لسه في مرحلة مختلفة، وطالما أنت بتتغير حتى لو خطوات صغيرة، حتى لو مش شايف الطريق دلوقتي، يبقى أنت ماشي في السكة الصح حتى لو مش شايف النتيجة دلوقتي. أنا هنا مش عشان أقولك كلام حلو وخلاص، أنا هنا عشان أقولك إن إحساسك ده طبيعي ومفيش حد بيتأخر فعلا. وطول ما أنت لسه بتفكر تتغير يبقى لسه فيك أمل. خليك دايما فاكر أنت مش متأخر، أنت بس ماشي بطريقتك. قولي في الكومنتات إيه أكتر حاجة بتحس إنها مأخرة.